بسم الله الرحمن الرحيم. نديرو هذا الفيديو تتم الفيديو السابق اللي كنت هضرت فيه على العدد المشتق والتأويل الهندسي. كنا هضرنا على العدد المشتق والذي يمثل معامل موجه لمماس المنحنى في هذيك النقطة. دونك تقدروا تشوفوا الفيديو السابق. الآن هذا الفيديو غادي نحاول نقتصر بصفة عامة على قابلية الاشتقاق دالة في نقطة، وعلى اليمين في نقطة، وعلى اليسار في نقطة، ونشوفوا كذلك التأويلات الهندسية الموافقة لكل حالة. انطلاقا من الفيديو السابق، لأن الفيديو السابق هضرنا على العدد المشتق، يعني خدينا حالة اللي كتكون فيها الدالة اف قابلة للاشتقاق. دونك نديرو تذكير دغيا. دونك اف قابلة للاشتقاق، اف قابلة للاشتقاق في نقطة مثلا نسميوها اكس صفر ولا ا بحال نسميوها مثلا ا. اف قابلة للاشتقاق في ا. دونك هذا يكافي أن النهاية أو يوجد عدد حقيقي ال، باش نعرفو هداك ال في نفس الوقت، يوجد عدد حقيقي ال بحيث النهاية لا ليميت اكس عندما يؤول لهاد هذا، يعني ديك النقطة اللي كندرس فيها قابلية الاشتقاق اكس يؤول إلى التعبير التالي اللي كيمثل لنا معدل تغير الدالة اف ما بين اكس وهداك يعني ناقص اف دو على اكس ناقص خصها تكون النهاية تساوي هداك ال اللي قلنا هنا ينتمي إلى يعني نهاية منتهية بكل بساطة. دونك هذا تعريف ديال قابلية الاشتقاق دالة في نقطة. وفي الحالة هذه كما قلنا، الحالة هذه اللي كنهضرو على أن اف قابلة للاشتقاق في هذا هو دابا هو التعريف ديالو. هذا ال هذا العدد الحقيقي سميناه أنه هو العدد المشتق للدالة اف في العدد، داك العدد اللي هو أو النقطة ونرمز له بالرمز، ونرمز له بإف بريم عند النقطة يعني إف بريم عند يساوي داك العدد ال، هذا هو الرمز ديالو. مزيان. دونك حنا ما كنهضرو على العدد المشتق حتى تكون عندي الدالة اف قابلة للاشتقاق. مزيان. إلا شتي الفيديو السابق، راه العدد المشتق قلنا هندسيا راه غادي يمثل المعامل الموجه لمماس منحنى الدالة اف عند هذيك النقطة. بمعنى هنا التأويل الهندسي في الحالة هذه ديال قابلية الاشتقاق، التأويل الهندسي ديالها ديما مرتبطة بالمماسات. عقل عليها مزيان. كاين اللي كيتلف ليه هنا التأويل الهندسي في الحالة هذه مع الفروع اللانهائية اللي كنشوف في دراسة الدول. فرق. دونك انا غادي ندير دابا فقرة ديال التأويل الهندسي لتبعين الحالة هذه أن اف قابلة للاشتقاق في ندير التأويلات أو التأويل الهندسي عفوا التأويل الهندسي نقسمها إلى حالتين باش نبسطها أكثر. إلا كان داك ال يساوي زيرو، وإلا كان ال ينتمي إلى ار نجمة. راه إلا رديتي البال هنا راه ديما خدام في الحالة فاش كتكون عندي اف قابلة للاشتقاق، بمعنى هاد ال هذا ديما تلقاه عدد حقيقي. أنا هاد العدد الحقيقي ال قسمته جوج حالات في التأويل الهندسي باش يجينا سهل. دونك هنا الحالة الأولى إلا كان ال عدد حقيقي غير منعدم، غادي نشوفو التأويل الهندسي ديالها. غنقولو أنا سي دو اف في الحالة هادي يقبل مماس، يكون مائل في الحالة هذه مماس مائل في النقطة نسميوها مثلا ام، وفصولها هو ديك العدد اللي اللي كندرسو فيه قابلية الاشتقاق ديال اف اللي هو داك يعني داك الافصول والأرتب ديالها يكون هو الصورة ديال بالدالة اف. مزيان. معامله الموجه، هداك المماس معامله الموجه هو داك ال، يعني هو داك اف بريم عند صافي. هذا من جهة. يعني مثلا قال لي أدرس قابلية اشتقاق الدالة اف عند مثلا اثنان، ثم اعطي تأويلا هندسيا للنتيجة المحصلة عليها. بحال هكا غادي نجاوب. فكرة واضحة. في بعض الأحيان اش كيقول لك أدرس قابلية اشتقاق الدالة اف واحد السؤال مثلا، وكيجي السؤال الثاني وكيسمي لك، يعني كيفرض عليك أنك تعطي معادلة هذاك المماس.
يعني كيقول لك يعطي مثلا معادلة مماس منحنى الدالة اف عند ديك النقطة. في الحالة هادي خصني نعرف المعادلة ديال المماس، نديرها هنا بالجنب ديال هادي، نديرها هنا نكتبها. إلا طلب مني معادلة المماس في هاد الحالة هادي، معادلة مماس سي دو اف عند النقطة ذات الأفصول أ هي، دونك هاديك المعادلة غادي نعطيو التعبير ديالها هنا، إكغيك تساوي إكغيك تساوي اف بريم عند هداك العدد أ، العدد المشتق، عامل إكس ناقص أ زائد اف دو أ. هادي هي معادلة مماس، خصكم تحفظوها، تبقى عاقل على هاد المعادلة مزيان، وقت ما طلبها منك حط التعبير ديالها بحال هكا وكتكمل ديك الساعة على حسب، يعني كتعوض ديال كل حاجة تما كنعرفوها. نقدر نعطي مثال هنا بسيط باش تتضح الفكرة أكتر. مثلا نديرو مثال هنا في نفس الوقت نخدم عليه باش نديرو واحد التمرين تطبيقي. مثلا تمرين من الكتاب المدرسي في رحاب الرياضيات، تمرين تقريبا شوف 5، تمرين 5 صفحة 65، كتاب في رحاب الرياضيات. دونك التمرين هنا مباشرة غادي نعطي التعبير ديال الدالة اف اللي عطاونا. دونك اف دو اكس يساوي جذر مربع اكس أس 2 ناقص 1. دونك هادي هي الدالة اف. دونك السؤال رقم 1 هو ادرس قابلية اشتقاق الدالة اف في النقطة اكس صفر تساوي 2. دونك هذا السؤال رقم 1 من التمرين هذا. كما كتعرفوا حسب التعريف ديال قابلية اشتقاق دالة اف عند نقطة، غادي نحسبوا مباشرة النهاية لدينا، نحسبوا النهاية لا ليميت اكس عندما يؤول، دونك يؤول إلى اش، ديك النقطة اللي بغا اللي هي 2، نكتب هنا 2 ديال التعبير اللي كيمثل معدل التغير ديال الدالة اف ما بين اكس و هذاك العدد اللي هو 2. شتي هنا نكتب 2 وهنا 2 عادي. دونك هذا التعبير هذا، هاد النهاية ديال هاد التعبير هذا خصني نحسبها. علاش غادي نحسبها؟ لأن مازال ما كنعرفش، وهذاك هو المطلوب مني، يعني دراسة قابلية الاشتقاق. خصني نحسب دابا هاد النهاية دي باش نعرف هل هي نهاية منتهية ولا لا منتهية، وندير الاستنتاج ديالي مزيان. انا دابا كيجي الدور ديال المكتسب ديال حساب النهايات، مكتسب مهم جدا جدا. تساوي النهاية اكس يؤول إلى 2. دابا شنو بقى لي؟ كل حاجة نعوضها، يعني التعبير ديال اف لإكس غادي نعوضو، يعني جذر مربع اكس أس 2 ناقص 1 ناقص اف ديال 2. إلا جيت تحسبها غنلقاها هي جذر مربع 2 أس 2 اللي هي 4 ناقص 1 هي 3 على اكس ناقص 2. الحساب المباشر غادي نتحصلو على شكل غير محدد اللي هو الصفر على الصفر. غادي ندوزو مباشرة نديرو إزالة الشكل غير محدد عن طريق الضرب في المرافق. ضروري بحال الضرب في المرافق، تقنية الضرب في المرافق كنلقاوها بزاف في التمارين ديال دراسة قابلية الاشتقاق، يعني خصكم تردوا البال على المسائل هادي. دونك غادي نضرب في المرافق ديال التعبير اللي عندي في البسط. دونك جذر مربع اكس أس 2 ناقص 1 ناقص جذر مربع 3. دونك هداك المرافق غادي نديرو باللون الأحمر. دونك عامل المرافق ديال هداك التعبير هو جذر مربع اكس أس 2 ناقص 1 زائد جذر مربع 3. وصلنا عندي هنا اكس ناقص 2 عامل داك المرافق اللي ضربته في البسط، غادي نعاود نضربو كذلك في المقام نفسه كما هو، ها هو زائد جذر مربع 3. شتي مزيان. تتم معنا تساوي النهاية اكس عندما يؤول إلى 2. دونك أنا علاش كنضربو في المرافق؟ باش
نتحصلوا على متطابقة العامة. هي هذه دابا، هذه المتطابقة عامة. دونك هي جذر مربع إكس أس 2 ناقص 1 أس 2 ناقص جذر مربع 3 أس 2. الكل على المقام نخليه كما هو، ما نمسوش، نخليه كما هو. جذر مربع إكس أس 2 ناقص 1 زائد جذر مربع 3. مزيان. دونك أنا نعاود ندير التذكير ديال هادي. ناقص بي عامل المرافق ديالها هو زائد بي. هادي كتعطينا متطابقة عامة اللي هي أس 2 ناقص بي أس 2. راه هي اللي درت هنا. مزيان. بالنسبة لهنا نقدروا هذا جذر المربع ديال إكس أس 2 ناقص هذا الكل أس 2. نمشي للجذر مع داك الأس 2. ها هو. نكون نحيد هادشي هنا باش منطولش. جذر 3 أس 2 كذلك يبقى عندي 3. صافي يبقى لها التبسيط. تساوي ليميت إكس يؤول إلى 2 إكس أس 2 ناقص 1 ناقص 3. هنا هي ناقص 4. نحاول ما أمكن نبسط باش منطولش. ناقص 1 ناقص 3 هي ناقص 4. نمسح هنا ونكتب ديك ناقص 4 باش منزيدش السطور أكتر. ناقص 4. أنا دابا غادي ندير التعميم. أنا باقي عندي شكل غير محدد. إلا جيت تعوض غتلقى 2 أس 2 4 ناقص 4 0، وغتلقى 0 في المقام. يعني غتلقى ديما صفر على صفر اللي هو شكل غير محدد. بمعنى دابا هنا درنا الضرب في المرافق، خصنا دابا التعميل ثم الاختزال ضروري هنا. دونك غادي نعملو هادي عاوتاني بمتطابقة عامة. هادي نعملوها بمتطابقة عامة. دونك هي إكس ناقص 2 عامل إكس زائد 2. صافي. والمقام ديما نخليه كما هو. غيبان لكم دابا الاختزال اللي غادي نديرو من بعد. وكنختزل إكس ناقص 2 مع إكس ناقص 2. غيبقى عندي في الأخير التعبير الأخير اللي غادي نتحصلو عليه إلى ليميت إكس يؤول إلى 2 ديال إكس زائد 2 الكل على جذر مربع إكس أس 2 ناقص 1 زائد جذر مربع 3. صافي. كيبقى هنا التعويض. نحسب 2 زائد 2 4. جذر مربع 2 أس 2 هي 4 ناقص 1 زائد جذر 3. أنا كنحسب هنا نشوف 4 على 4 ناقص 1 هي جذر 3. جذر 3 زائد جذر 3 هي 2 جذر مربع 3 تساوي في الأخير 2 على جذر 3 هي 2 جذر 3 على 3. المهم في الأخير غنتحصلو على هذا العدد الحقيقي. بمعنى هذيك النهاية هي نهاية منتهية. دونك إلا بديتي هنا نرجعو لداك التعريف. اش كيقول التعريف هنا؟ اف قابل للاشتقاق في أ إذا كانت هذه النهاية هذه اللي حسبت دابا هنا هي نهاية منتهية. دونك هذا العدد ال لقينا عدد حقيقي. مزيان. دونك الاستنتاج هنا وبالتالي اف قابلة للاشتقاق عند النقطة إكس صفر تساوي 2. و شكون هو دابا داك العدد المشتق؟ بما أن قابل للاشتقاق يعني كاين عندي عدد مشتق اف بريم عند 2 يساوي داك العدد اللي تحصلنا عليه في النهاية اللي هو شكون؟ هو 2 على 3 جذر 3. دونك هي 2 على 3 جذر مربع 3. مزيان. ندوزو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو يقول عندي هنا؟ السؤال جوج. دائما في هذاك التمرين اللي كاين في الكتاب حدد معادلة المماس للسي دو اف في النقطة ذات الأفصول 2. دونك كما كتلاحظوا هنا كما قلت لكم ديك الساعة انا فرض عليا نعطي المعادلة ما خلاش ليا السؤال مفتوح يعني ثم اعطي تأويلا هندسيا ونقول لها أن السي دو اف يقبل مماس معامل في ديك النقطة ام ذات الأفصول 2 وأرتبوها نحسبو ياك وتعطيه المعامل موجه فقط. دابا انا فرض عليه المعادلة ديال المماس. دونك غنجي مباشرة غادي نقول هنا معادلة المماس السي دو اف في نقطة الأفصول 2 هي هذيك المعادلة هي إكغيك تساوي التعبير ديالها هو اللي درت ديك الساعة. نرجع نوريك التعبير ديالو فين درناه. ها هو التعبير ديالو. شفتها
دابا عندي هنا في هاد التمرين هذا شكون هو داك كندرس قابل الاشتقاق في اثنان، او عندنا قابل الاشتقاق في اثنان، بمعنى عندي هنا هو اثنان، بمعنى نخلي نفس التعبير وبلاصة غادي ندير بلاصتها اثنان، بمعنى إيكغيك تساوي اف بريم عند اثنان عامل اكس ناقص اثنان زائد اف ديال اثنان. هادشي دابا خصني نكتبو اف بريم عند اثنان العدد المشتق عند اثنان عامل اكس ناقص اثنان زائد اف ديال اثنان. ولدينا خصني نحسب هادو ضروري، نعرف القيم ديال هادو، خصني نعرف القيم ديالهم. اف بريم عند اثنان راه كنعرفها في السؤال الاول، راه كنعرف هادو، شتي هو اثنان على هو العدد المشتق عند اثنان، يعني هو اثنان على ثلاثة جذر مربع ثلاثة. ونشوفو دابا اف ديال اثنان شنو تعطيني، هادي غنحسبها من الدالة، غنحسبها من التعبير ديال الدالة، يعني هاد التعبير هذا اللي عندي هنا، هذا اف ديال اثنان تساوي راه ديجا حسبناها هي جذر مربع ثلاثة، دونك هي جذر مربع ثلاثة صافي. اي نرجع للتعبير ديال معادلة المماس، كل حاجة نعوضها. دونك اثنان على ثلاثة جذر مربع ثلاثة عامل اكس ناقص اثنان زائد اف ديال اثنان هي جذر مربع ثلاثة، نزيدو نبسطوها تكافي إيكغيك تساوي اثنان جذر ثلاثة على اثنان اكس ناقص أربعة على ثلاثة جذر مربع ثلاثة زائد جذر ثلاثة. كيبقى هداك الحساب في الأخير، هادي فيها شوية ديال الجذور، شنو درت هنا ثلاثة وهنا كذلك ثلاثة إكس، غنبقى نبسط هذا جذر ثلاثة مثلا واحد ناقص ربعة على ثلاثة، وكتحسب ناقص ربعة على ثلاثة واللي هي ناقص واحد على ثلاثة ناقص جذر ثلاثة على ثلاثة. إلا حسبتي مزيان غتلقى في الأخير هنا ناقص جذر ثلاثة على ثلاثة. دونك هادي هي معادلة المماس. الآن صافي سهل التمرين. ندوزو دابا للحالة الأخرى اللي بقات ليا، إلا بقيتو عاقلين راه كنقد لكم بجوج حالات قسمتهم في التأويل الهندسي باش كتكون ال تنتمي إلى آخر نجمة. بقات لي دابا الحالة باش كتكون ال تساوي الصفر، بمعنى العدد المشتق للدالة اف عند هذيك النقطة منعدم، بمعنى اف بريم عند داك العدد ا كيكون منعدم. دونك هنا خصني التأويل، أنا ديما في الاستنتاج ديما أن اف قابلة للاشتقاق في ا، ديما نفس التأويل نفس الاستنتاج، ديما اف قابلة للاشتقاق. دابا أراني دابا أنا بيت أنا التأويل الهندسي، التأويل الهندسي وغنقولو هنا أن سي دو اف يقبل مماس أفقي. دونك هذا هو الفرق بينه وبين ديك الحالة الأولى اللي كيكون فيها هاد اف بريم عند ا كيكون كيخالف زيرو. الحالة الأولى كيكون المماس مائل، يعني عنده معامل موجه كنحددو ليه هو داك العدد المشتق. هنا باش كيكون العدد المشتق منعدم كنقولو أن المماس كيكون بالضبط أفقي، عقل عليها مزيان، مماس أفقي. فين كيقبل هاد المماس أفقي؟ عند النقطة سميوها مثلا ا عاوتاني ذات الأفصول ا وذات الأردوب اف دو ا، يقبل مماس أفقي عند النقطة ام ذات الأفصول ا وأردوب اف دو ا. لنفرض مثلا بنا نحددو المعادلة ديال هداك المماس أفقي، مثلا معادلته هي إيكغيك تساوي، في نظركم شنو غندير هنا في المعادلة؟ بسيطة، يكفي تكون حافظ ديك المعادلة السابقة، نعاود نكتبها هنا. ديك المعادلة السابقة شنو كنا كنكتبو؟ هي اف بريم عند ا، يعني العدد المشتق عند ا عامل اكس ناقص ا زائد اف دو ا، هذا هو التعبير. دابا هنا العدد المشتق منعدم، ها هو العدد المشتق منعدم، بمعنى هذا العدد غنعطيه زيرو هنا، زيرو عامل هذا التعبير كامل غادي يبقى ديما زيرو، دونك هذا كامل زيرو، غادي يبقى لي زائد اف دو ا، بمعنى نلقى ان إيكغيك تساوي اف دو ا، هي اف إيكغيك تساوي اف دو ا. صافي هادشي اللي كاين عندي هنا. خلاصة باش نسالي مع هاد الحالة ديال فاش كتكون اف قابلة للاشتقاق، خلاصة حسبنا مثلا النهاية
قالك مثلا ادرس قابلية اشتقاق اف في ا. دونك الخطوة الموالية هي نحسب النهاية، حساب النهاية. اش من النهاية؟ لا ليميت اكس يؤول عندي ا ديال التعبير اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس ناقص ا. انا كندير بها هكا باش تبقى عاقل عليها مزيان. باش كنحسب هاد النهاية من بعد كنقدر نستنتج جوج ديال الحالات. نورمالمون هنا كاينه الحالة الثالثة هما باش نهضر عليها انا فهم. ندخل ديك الحالة الثالثة هنا ماشي مشكل. في الخلاصة عندي الحالة الأولى، الحالة الثانية، الحالة الثالثة نخليها آخر حاجة. الحالة الأولى قلنا إلا كان حسبتي هاد النهاية ياك، حسبنا حساب هاد النهاية عطانا الحساب ديالها صفر. الحالة الثانية عطانا عدد ال ينتمي إلى آخر النجمة. الحالة الأخيرة نهاية لا منتهية. لقيتها كتساوي زيرو، أرى سي دو اف يقبل مماس أفقي عند ام دالة الإحداثيات أ اف دو أ. لقيتي هذه أرى سي دو اف يقبل مماس مائل في ديما النقطة ام دالة الإحداثيات أ اف دو أ. مزيان. شنو كنعرف على هذا؟ معامل الموجه هو هذاك اف بريم عند ا اللي هو داك ال نصف. الحالة الأخيرة غادي نقولو فيها أن اف غير قابلة للاشتقاق في أ. بالنسبة للتأويل الهندسي ديالها راه نشوفو، غندير ليه فيديو ديالو، نديرو في فيديو آخر إن شاء الله، ونقسم فيه دوك الحالات فاش كيكون المنحنى الدالة كيقبل نقطة ميزوات. ديك الساعة غادي نهضر ضروري على قابلية الاشتقاق على اليمين وعلى اليسار. دونك غنخلي فيديو آخر إن شاء الله. ملاحظة كما قلنا عاوتاني، خلاصة أي حاجة عندي في الخلاصة ندخلها، هي أن التأويلات الهندسية لا يجازيكم، لكن كيخلطوهم التأويلات الهندسية في الحالة هذه مرتبطة بالاشتقاق ولا قابلية الاشتقاق، بصفة عامة بالاشتقاق. وتتعلق بالممسات. عقل عليها مزيان، راه كاين اللي مازال ما كيفرق ما بينهم. تتعلق بالممسات، التأويلات الهندسية مرتبطة بالاشتقاق تتعلق بالممسات. مزيان. على سبيل المثال دابا نعطي أمثلة دابا من المنحنى ديال الدالة. نعطي جوج ديال الأمثلة بساط صافي. مثلا عندي منحنى دالة ديال بحال هكا، نعتبر الآخر يكون ديال هكا، واحد مثلا ماشي مشكل. ثلاثة مثلا. دوك هنا كنلاحظو، نشوفو هاد الشكل هذا، ناخدو هاد المثال الأول. كنلاحظو أن المنحنى ديال الدالة إلا سمينا هذا سي دو اف، هذا اللي باللي مونيف هنا، كنلاحظو أن سي دو اف يقبل مماس عند النقطة التي أفصلها واحد، هي هذه شتيها. دونك عند النقطة ام ذات الأفصول واحد كيقبل مماس. مزيان. دابا هنا انطلاقا من هذا المنحنى نقدر نجبد العدد المشتق من الدالة اف عند داك واحد. دابا السؤال هنا شنو هو؟ شحال كيساوي اف بريم عند واحد؟ شحال كيساوي؟ غنخليكم تجاوبوا لي عليها في الكومونتير ان شاء الله، لاني غنحطو في الفيسبوك وجاوبوا لي عليها في الكومونتير. شوفوا المثال الاخر الثاني.
الثاني غادي يجيوكم ساهل كتر. كنلاحظوا عاوتاني هنا ان السي دو اف، ها هو هذا السي دو اف اللي بالابيض، يقبل مماس كيدير في الحالة هذه افقي، شتي افقي عند النقطة ذات الافصول 3. مثلا الا سمينا هذه اثنان ارتباع مثلا، دونك هذه نسميها ام وهذه الثانية نسميها ام. دونك هنا السؤال ديالي شحال تساوي، او شحال يساوي العدد المشتق للدالة اف عند 3، شحال يساوي عندي. دونك هادو جوج ديال الاسئله بساط غير من المنحنى، تعرف كدير قراءة المنحنى بهاد الطريقة هادي، وديك الساعة عطوني الاجوبة ديالكم في الكومونتير، غير شحال كتساوي صافي راه باينة الفكرة، الا لقيتيها راك فهمتي مزيان. اللهم يسر.